الأطفال اللي يعانوا من السعال، خصوصا السعال المصاحب للنخامة ومصاحب للمخاط، واللي الأطفال يجدون صعوبة في إخراج المخاط، ويعدل لهم الأغلب الأحوال اختناق بسبب أنهم ما عندهم الجهد اللي يتنفسوا، ما عندهم الجهد اللي يكحوا. هون نشارك معاكم شراب ميكوسيل من المادة الفعالة الكاربوسيستين، اللي هي للكحة المصاحبة للمخاط، يعني الكحة العامرة. هون السيروميكوسيل هو يساعد على تقليل المخاط في المجاري التنفسية، وأيضا مهم جدا في انقباض الشعب الهوائية، ويساعد على السعال البلغم، طارد للبلغم أيضا، والتهاب الجهاز التنفسي والانسداد الرئوي. يعني يعتبر مذيب للبلغم اللي يأثر على الأطفال ويخليه يشكل لهم صعوبة في الليل، أو ما يقدوا هاو الأطفال يتنفسوا بسبب هذا السعال النخامي.